واقي الشمس هو السر ديال البشرة الشابة اللي بلا بقع. واقي الشمس ديال ماتلابس خفيف، ما كيديرش طبقه وما كيسدش المسام، حيت فيه تركيبه فريدة من نوعها اللي كتكون من عرق السوس، la réglisse اللي كينقص من التصبغات وكيهدي البشره، نياسيناميد اللي كيقوي الحاجز ديال البشره، و l'aloe vera اللي كترطب وتبرد الوجه، وحتى حمض الهيالورونيك اللي كيعطي نعومة وانتعاش للبشره. كيكفي انك ديريه كل صباح على الوجه والرقبة قبل ما تخرجي، وتجديه كل 3 ساعات الا كنتي غتعرضي بزاف للشمس. واقي الشمس ديال ماتلابس كيجي خفيف شفاف بلا لمعه، وتقدري تستعمليه بكل اريحية مع الميك اب ديالك، حيتاش ما كيتلصقش، وهادشي ما غاديش يخلي الميك اب ديالك يبان متكتل. كما انه كيناسب جميع انواع البشرة وحتى البشرة الحساسة. حمي وجهك كل نهار مع واقي الشمس الشفاف ديال ماتلابس SPF 50+ اللي متوفر في الموقع الرسمي www.matlabs.co ولا عند الصيدليات القريبة منك.